هذه السكينة الجميلة جودتها جدا عالية، معدن M390، معدن جدا جدا قوي، مقاوم للصدأ وسهل الحل وما ينكسر بسهولة، ومن تستعمله راح تشوف أداء المعدن أنها ما تعمى بسهولة أبد، مو مثل أي سكاكين أخرى. هذا بالنسبة للمعدن. بالنسبة للقبضة، قبضة من تيتانيوم، فخامة الفخامة. التيتانيوم شنو اللي يميز تيتانيوم؟ شنو فرقه عن حديد؟ فرقه أنه هذا قوي نص وزن الحديد، يعني وزن خفيف وقوة عالية. شنو هذا القطع الملونة بالنص؟ هذا fat carbon fiber، مادة فخمة وغالية جدا وجدا جميلة. شوف هذا ال fat carbon fiber، carbon fiber ملون، مادة جدا غالية وتستعمل شركة ريتشارد مايل في ساعاتها اللي يصل أسعارها ملايين الدولارات. تمام، فهذه من نفس المادة ومادة تيتانيوم بالقبضة وجودة جدا عالية، وأيضا صار عليه تخفيضات آخر السنة. سعرها كان 200 دولار وسوينا عليه تخفيض، صار سعره 80 دولار بس، يعني سعر ما مسبوق، 80 دولار معدن M390، سعر رهيب. فقطعة واحدة بس، راسل بالحجز بالخدمة.